الديرة طلبت أهلها. الله أكبر، الله أكبر. لبيك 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 يا الله، لبيك. ان شاء الله ان شاء الله عزرنا. عماد ده حي، عماد ما في داعي، ما في داعي، ما في داعي. لا عاد انزل، لا عاد انزل. هلا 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 هلا. الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر. Görüntü geliyor değil mi? عليها الله شو قنبلة، القنبلة عليها الله. هي ركبتوه. شوي عرفوا. الله تقبلنا بشكل يا عالم. هادي هون يا بنت. يقول خليكم شوي يا مالك، يقول خليكم شوي، يقول خليكم شوي. ابو حسن. الثانية يا شباب، الكتيبة الثانية. صور صور يلا صورة عليك. Abi ben bu gideceğim. Bitti. الضاغط كمل الضاغط. صوروا يا عالم. ابو وليد مبين عليه شهيد. صفة خيو. هذاك هرب صفة عند حدا. التأكيد وصلنا يا شباب. علي الكتيبة الثانية اللي هين يا شباب. الكتيبة الثانية فوق. الله يسلمك. خلاص بس صدقنا عندكم. الكتيبة الثانية اللي هين. الكتيبة الثانية تعالوا اللي هين. الكتيبة الثانية. عليك جمدنا. ابو عبود هنا، ابو عبود هنا، كمل كمل يا مصطفى. ابو حمص كمل يا محمد. يا شباب خلونا نحكي كلمتين قبل ما هل يصير يجوز يصير عمل. ها هل حاجة تصير عمل. سلام. لا تعال مو لا تعال يا محمد تفضل خير. يا شباب اسمعوا لنا كلمتين. يا شباب والله بدنا. بسم الله الرحمن الرحيم. يا شباب الكل يحط هالكلمات هاي بأذنه مشان الحز بس نفوت ان شاء الله باذن الله راح نفوت احنا على منبج. ابهاء يا شباب اهل منبج مو كلهم PKK، ها، ومو هم اهل منبج مو PKK. هاي الكلمة تفهمونها كلياتكم وتوصلونها للغير زاد. اللي رايح مفكر اهل منبج PKK هذا يكون غلطان. اهل منبج كلهم عرب واكراد، حتى الاكراد الموجودين هناك هم كم عائلة مع ال PKK والباقي كلهم مظلومين مثل حكاية العرب. فنحن راح نفوت ان شاء الله. المدني اخونا واهلنا، ممنوع ممنوع منع بات اي انسان يعتدي على مدني او يعتقل اعتقال تعسفي او يفتح محل او يفتح بيت، ممنوع منع بات يا شباب. احنا فايتين لعند اهلنا، اللي يفوت عند اهله شلون بده يتعامل؟ بدنا نتعامل نحن الحاز. هذا الكلام لازم نفهمه ونلتزم بالامر العسكري. اخونا الرائد ابو محمد موجود، بدنا نلتزم بالامر العسكري. الشغلة ممكن نحن ما نفهمها الحز، نفهمها بعدين. ممنوع اي شخص يتصرف تصرف بيه اساءه. واذا تشوف ذهب قدامك لا تشيله، اذا تشوف ذهب ها قدامك لا تشيله، تمام؟ راح نفوت ان شاء الله بخطه وبناس، راح نرتب امورنا داخل منبج بحيث ما تصير فوضى. ما بدنا اي فوضى تصير بالبلد. فايتين لعند اهلنا يا شباب. هذا الكلام لازم نفهمه. فايتين لعند اهلنا، اهل منبج مهم PKK. هذا الكلام لازم نفهمه. الله يجزيكم الخير. تكبير تكبير. نخلص النية لله يا شباب. نحن الحز يجوز نموت، اي واحد منا معرض الحز يموت. اخلص نيتك لله، عسى الله سبحانه وتعالى اذا متت يتقبلك شهيد، واذا ما متت الله يعطيك اجرك بالاخرة. الله يجزيكم الخير يا شباب، حافظوا على الصلاة. المدني خايف الحز، المدني مقطوع قلبه والله العظيم يا شباب. قاعد يتواصلون معانا خايفين، مو خايفين منا، خايفين من النظام المجرم. الشبيحه قاعد يوصلون اخبار انه النظام راح يفوت، فنحن لازم نطمنهم. وكل واحد عنده اهل منبج يتواصل معاهم يقول لهم انه نحن راح ندخل وانتم اهلنا وتلقونا بالرز والورد، ونحن نتلقاهم ان شاء الله بالاحضان. هذول اهلنا، وشافوا ضيم من داعش، وشافوا ضيم من ال PKK، وشافوا ضيم من النظام. ما بدنا نجي نحن نضينهم. هذا الكلام لازم نفهمه يا شباب. الله يجزيكم الخير، اخلصوا من النية اهم شيء يا شباب. احنا طالعين في سبيل الله، وغايتنا ان شاء الله نرضي الله سبحانه وتعالى ونخلص هالشعب المسكين من الظلام هذول. والله يجزيكم الخير. الله اكبر تكبير، الله اكبر تكبير، الله اكبر. قائدنا للابد سيدنا محمد، قائدنا للابد سيدنا محمد، قائدنا. خليك خليك. ايوه هيا سيارتنا في عندك، ترى سيارتنا بعد بعد عن.